سهل جدا والاطفال كلها بتحبه وهيعجبكم قوي، وهتقوموا تعملوه دلوقتي من صغركم. معانا لو عندنا بواقي كيك او ممكن نعمل كيكه ونفرفتها كده بالشكل ده، او ممكن نضربها في الكف اهي متفرفته كده في بعضها. ومعانا كريم شانتيه ومعانا شوكولاته سيحناها على حمام بخار على حمام مائي. هنجيب كريم شانتيه، هنجيب حوالي معلقتين كبار نحطهم على الكيك، نجيب معلقتين 3 من الشوكولاته بالشكل ده، وهنقلب كل ده مع الكيك لحد ما يكون زي عجينه كده نشكلها كور. تتشكل اهي وحلوه قوي اهي، بصوا حلوه قوي. يبقى كده خلاص الكيكه مش محتاجه اي حاجه نزودها. نشكل كله بقى بالطريقه دي اهي. هنجيب صينيه نحط فيها ورق زبده او اكياس ثلاجه نفرد عليها ونكور بقى كور. دلوقتي خلصنا كل الكور. معانا العصيان دي، لا الا تجيبوا عصيان شيش طاووق وكسروها كده بالشكل ده، لا الا في عصيان مخصوصه بتتباع عند مستلزمات الحلويات ممكن. هننزل العصايه دي بالشوكولاته كده وهندخلها كده في الكوره وهنسيبها فهتمسك عليها. ندخلها في كل الكوره اللي احنا عملناها دي. هندخلهم التلاجة حوالي ربع ساعة علشان الشوكولاتة العصيان تمسك بس جواهم، وبعدين نسويهم. دلوقتي يا حبايبي بعد ما حطينا الكيك بوبس في التلاجة وجامد كده عليه العصيان، معانا شوكولاتة فرماسيلا وجوز هند وشوكولاتة بيضة وممكن مكسرات لو عندكم اي حاجة ممكن نزوق فيها. دلوقتي ننزل كده في الشوكولاتة بالشكل ده، حلوة اوي. نوقفها بقى هنا. دلوقتي نحط مثلا شوكولاتة من البيضة اهي، نحط عليها جوز هند كده او اي مكسرات اي حاجه بقى نحطها عليها هتبقى جميله جدا. دلوقتي هنزلها في الشوكولاته تاني اهي كده
دلوقتي يا حبايبي بعد ما خلصنا الكيك بوبس وحطيناه في التلاجة لحد ما جمد كده وبقى بالشكل الجميل ده. بصوا منظره تحفة، جميل جدا. بصوا منظره روعة، يا ريت تجربوه هيعجبكم جدا، تحبوه قوي. ولو في اعياد ميلاد اعملوه هيبقى جميل، في عيد الميلاد مع التورته هيبقى روعة قوي. ويا ريت اللي عجبه الفيديو ما ينساش يعمل لايك ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. باي باي.